السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا فيديو جديد. إن شاء الله غادي نديرو فيديو على المشماش. المشماش في ألمانيا كيف كتلاحظوا هنايا أنواع ديال المشماش هنا في ألمانيا، نوع يعني جد جد ممتاز. دابا كتشوف هنايا غير جوج ديال الصدر، هذا مازال باقي فيه، وهذا تحيد هذه جوج ديال الأسابيع، يعني هذا كينتج قبل جوج ديال الاسابيع، وهذا حتى لهاد السيمانة الجاية ان شاء الله غادي تجنى كله، غيبقى هنا حتى شي حاجة، وكيمشي للفريغو وكيبدا كيتباع شوية بشوية. الملاحظة وهو ان هنايا في المانيا خصوصا هاد المنطقة هذه عندنا المشماش كيف كتشوفوا هنايا ما شاء الله، تقريبا عنده واحد 70 حتى 100 غرام في الوحدة. يعني هاد النوع ديال المشماش كبير بزاف، ولكن يعني بلدي بلا produit chimique بلا والو، يعني واحد النوع جد جد ممتاز اللي كتمتاز به هاد المنطقة. عندهم هنايا تقريبا واحد 6 ديال الانواع ديال المشماش، وكلهم صنف يعني كبير ماشي صنف صغير، وكل واحد كيمتاز بواحد المذاق ديالو، واحد الطعمه ديالو. هاد 6 الانواع يعني انتاج، يعني كيف كنقولوا حنايا مسنخ، واحد الدرجة كبيرة جين، يعني كيف كنقولوا حنايا تسنيخ، يعني منسخ، وهو شحال بقاو كيصاوبوا فيه باش وصلوا لهاد الدرجة. هاد النوع هذا اللي الماركة مسجله عند هاد المنطقة هذه. كيف كتشوفوا هنايا المشماش كبير بزاف، كيعطي واحد الانتاج كبير، والمشماش ماشي قديم بزاف، هذا عنده هاد العام هذا 3 سنين. هاد الاشجار هذه من يتغرست وعامره، يعني كلها عامرة يعني ما شاء الله. وعاد نقيناها، يعني في الوقت اللي كانت كتعطي الحب وداك الشيء كنزولوا واحد 30% ولا 40% كنحيدوها باش كيزيد كيعطي واحد الجودة عالية، واحد الجودة ممتازة والى اخره. يعني هذا النوع هذا ممتاز بزاف عندنا. دابا هذا هو الصدر هذا اللي مازال ما حيدناش، والصدر هذا حيدناه صافي، هذا ما بقاش، هذا جوج الاسابيع قبل هذا اللي الاخر، ونفس تقريبا نفسه، ولكن هذا كيوجد جوج سيمانات قبل. يعني كل وعندنا اللي مازال باقي خضر، مازال باقي خضر، ما باقي ما طيبش، هذاك اللي غادي يوجد من هنا واحد 3 السيمانات من هنا للفوق. الانتاج هنايا باش كيبقى الفلاح دائما كيبيع ويشري، دائما كان الانتاج كيكون مغاير، انتاج ماشي كل واحد كي يعني انتاج مغاير، وكيبقى على 3 مراحل او 4 مراحل. يعني الاول اللي كيطيب كيتبعو الاخر بجوج سيمانات، عاود ملي كيتقاضى هذاك عاود كيتبعو الاخر بجوج ديال السيمانات والى اخره. وهكا كاين كيف كتشوفوا. هذا يعني الجنيه الثانية اللي فيه، يعني جنينة منه هذا والاول، ودابا هذه الجنيه الثانية هي الجنيه الاخريه اللي صافي ما كنخليو فيه حتى شي حاجة. كيف كتلاحظوا هنا المشماش كيفاش هو ما شاء الله، يعني لا يعني جودة ممتازة ممتازة، جودة ممتازة إلى آخره. بالنسبة هنا كيف قلنا كيتقسم على 3 ديال المراحل. المرحلة الأولى كيتجنى الأول، كيبقى مورا 2 سيمانات كيجنى الثاني، ومورا 2 سيمانات كيجنى الثالث، يعني هكا. عندنا 6 ديال الانواع ديال اللي كتروج هنايا، غير 6 ديال الانواع هنا في هذه المنطقة ديال المشماش، ولكن تقريبا نفسها. يعني ماشي مغايرة بزاف بالنسبة يعني لا الجودة ولا الكبوريه ولا كل شيء ديالها تقريبا فحال فحال، تقريبا فحال فحال، يعني جد جد ممتازة الى اخره. وهذا هو المشماش. يعني الالمان ولات عندها هذا الشيء ديال الفلاحة ديال المشماش بكثرة، يعني انتشرت بواحد السرعة كبيرة وحتى عليها الاقبال كبير ما شاء الله. والانتاج ممتاز، انتاج محلي وكدروجو محليا، مازال التصدير مازال، ولكن كل شيء محلي. وهادشي اللي كنشوفو، وكنتمناو يكون عجب لكم هذا الفيديو. الى فرصة قادمة، ما تنساوناش بالدعم، ديروا like، ديروا abonner، وفضلا وليس امرا، وديرها في سبيل الله وخليها وما شاء الله. يلا نخليكم الى فرصة قادمة.